فضلا وليس أمرا. ضغط على السبسكرايب والجرس. السلام عليكم اخوتي اخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ اش كتعاودوا؟ حنا كنتاسفوا المغرب حتى هو راه هادشي اللي سمعنا راه وصلاتو حتى هو مسكين، وكنتاسفوا كنقولوا للناس ياخذوا الحذر. وراه من قلبي، راه منكم واليكم، راه انا مغربيه وحره، راه انا منكم واليكم. راه ضريت انا، راه حيت عندي تما كاين عائلتي وعندي خوتي وجيراني وبا وامي مساكن. راه كنقول لكم خذوا الحذر. شوفوا من الدول اللي متقدمه اشنو كتقول، دائما الماسكات، الصابون والغسيل، وما تقربوش للناس اللي بغيتوا تهضروا معاهم ولا تلاقيتوهم مطلقه، ما تقربوش كتير 2 متر. شوفوا الدول المتقدمه كي كنقول لكم باش ما يشيعش هاد المرض، الله يسر ويتهلكوا الناس. حضروا وليداتكم في البيت، ما يخرجوش، لان الناس كيتصلوا كيقولوا لا راه ماشي مشكل، حنايا راه زعما في المغرب راه ما يمكنش، راه زعما بنادم بزاف داكشي اللي زعما طاري هنا في الدول المتقدمه. لا ما يمكنش حنا غادي نكونوا حنا بحال هكاك. راه هاد الدول متقدمه وبزاف الحاجات اللي وصلت ليها النتيجه وما وكيسوفريو. لعساك المغرب مساكن اللي الناس باقين شويه التكنولوجيا ما كانوا بزاف الحاجات اللي ما مقدماش فيه الوالدين والناس اللي ما قاريينش الوعي شويه. وهذه خذوا الحذر، كنقول لكم اخوتي خذوا الحذر. راه ماشي هو شي مرض لي ساهل كيقول لك لا راه ساهله حكا هذاك الشيء زعما عادي، راه خاضوه هما بواحد الصفه سهله وعاديه. لا ماشي عادي، راه قد دقت البرا بحال اخوتي الماء القاطع كديع من الشينوا العالم. ماشي شدع في الشينوا، كو كان مرض ساهل راه ما غادي يبقى في بلادهم فين شدهم في الاول. راه غادي زعما غادي الوقايه وبزاف عندهم زعما كلشي متوفر، ما غاديش يضيع. ولكن مرض خايب وداع العالم باسره اتصاب. خذوا الحذر. وعندكم اخوتي اخواتاتي، رانا اختكم منكم واليكم، وما جيت ندوي حتى جاتني نفس، لان شت المغرب تا وصلت فيه كان شويه حتى هما حبسوا المدارس، حتى هما بزاف الحوايج اللي غادي يسدوا. الناس مساكن مشاو مدعوقين حتى هما السوبر مارشيات وداكشي، وكيقول لهم لا حكا ما يمكنش هادشي. خذوا الحذر. السلام ما يبقاش بنادم يبرك في دارو بوليداتو وكلشي ليه بغا يخرج الماسك على فمو. علاش؟ لان هاد الشيء واعر. راه كنقول لكم قد دقت البرا ودارت العالم عاد حقا. لا راه ما منه والو، لا راه منه، راه واعر هاد الشيء واعر. فين وصلنا؟ راه العالم كله كيشكي. شوفوا اخوتي راه كيقول لك الناس دابا كيقول لك لا حقا راه عادي، هادشي عادي، خاضوه بواحد الكلمه عادي. ماشي عادي اخوتي، راه ماشي عادي. شوفوا الدول اللي قلت لكم مقدمه وتغلبوا، اللي فيها التكنولوجيا والعلم وكل شيء. لعساك حنا لا، خذوه بواحد العبره اللي هي صعيبه بزاف. راه كانوا كينعسوه بواحد المرض اللي ما ليه دواء، ولقاو ليه الدواء في اوروبا، لقاو الدواء. زعما المغرب ان شاء الله راه كاين تقدم وكاين تحسن وداكشي، ولكن الوقايه كنعاود نقولها، الوقايه احسن من العلاج.
بنادم يبقى بعيد وما تلوطوا حتى حاجه وما تمسوا حتى حاجه. بغينا وليداتنا ان شاء الله كي كنعرفوا دوك الناس اللي هو المغرب ديالنا وحنا هما طراب رجليه المغرب. ما بغيناش يضر، ما بغيناش الضر وتوصل فيه تل العظم. لا، ما بغيناهمش يضروا بحال اللي ضر هنا، حيت حنا ضرينا وقلنا وقالوا لينا وتقبلناها وتفهمناه. والمغاربه مساكن كيقول لك لا عادي. ماشي عادي، لا خوتي، راه ماشي عادي، راها صعيبه. راه حنا بداو لينا حنا بالمدرسه ب10 ايام، دابا الدراري من نص ديال فبراير وما كيقراوش، ومع التكنولوجيا وكلشي وكيتواصلوا مع الاساتذه ديالهم عبر انترنت والامتحانات انت في دارك وكدير امتحان في دارك وكدير امتحانيه، كيتواصلوا مع الاساتذه ديالهم وكلشي. علاش كنقول لكم هذا عهد اخر ثاني التكنولوجيا. انا كنقولها الوليدات يقراو في البيوت ديالهم والوليدات ما يخرجوش. ولا كانت شي علامه كيف قلت لكم راه في الفيديوهات الاول كيبدا بالسخانه، كيبدا بالكحه سيكا ما كتكون واحد الكحه خايبه بزاف والسخانه ما كتهبطش. هو راه كنعاود نقول لكم هو كيف دقات البرا دارت العالم. هذيك عا الصغيره شوفوا واش دارت، زلزلت العالم. وعلاش كيقول لك لا راه ما منوش؟ راه منه، راه خطر كبير. خفت خوتي المغاربه يطيحوا فيه. هذا الشيء علاش انا قلت لا نخرج ونقولها لخوتي. هاد الناس راه واعره اخوتي، هاد المرض راه خبيث، راه صعيب، راه بحال اخوتي الماء القاطع كيشيع. قال لك لا واخا تهضر ماشي مشكل، عمت راه تهضر مع شي واحد بهذاك الهضره واعر. علاش كيقول لك تبعد من صاحبك ب2 متر؟ علاش؟ باش ما تبقاش واحد كونتاكت معاه قريب ليه. 2 متر هذه على القليله. حنا راه الطوبيسات ما بقاش بنادم كيركب، راه غادي يحبسوهم. قال لك الناس اللي خارجين كي قلت لكم راه كيخلصوا الضرائب عشادو خارج، لان الدوله قررت ما يخرجش البنادم، ما يخرج، ما عنده ما يدير برا. الوليدات يبقاو في البيت، والوالدين الا كانت خاصك شي حاجه ولا شنو الماسك. الوقايه احسن من العلاج، هادشي اللي كنقول. يمشيو يقضيو شغلهم ويدخلوا داكشي اللي ناقصهم في ديورهم وكلشي، ويلتزموا الحدود، يبركوا في ديورهم حتى يشوفوا هادشي. والصلاه والعباده والدعاء، الدعاء كثروا من الدعاء، لان راه كيف كنعاود لكم راه خبيث. ما تبقاوش تاخذوا بواحد العبره اللي هي ساهله وكتقولوا راه ما كيدير والو. لا، راه صعيب. راه كي كنعاود نقول لكم بحثوا وشوفوا الدول المتقدمه والدول اللي زعما شويه العلم، مع احتراماتي راه حنا العرب راه فينا بزاف الحاجات، ولكن انا كنهضر مع الوالدين والخوت اللي كيقول لك وراه عادي. لا، ما عاديش، ما عاديش، راه صعيب. كنعاود نقولها وما بغيتكمش تضروا له، لا يضر من ما هو مسلم. ودعواتكم لكل العالم. راه حنا خلقنا الله، راه حنا بحال هكا خلقنا الله طين وكنا من طين. بنادم ضعيف وبنادم بحال الوالدين والوليدات ما يخرجوش. كيقول الناس كيتصلوا كيقول لك لا راه عادي. او كيفاش وصلتوا مع هذا المرض وكيفاش تقبلتوا داش؟ كيقول لك عادي. لا، عافاكم، راه ماشي عادي. راه ما بغيناش بلي وصل دابا المغرب يكون حتى هو في واحد الدرجه عاليه ديال الخسارات والموتى وهذه. لا، حنا دابا راه هذاك الشيء اللي هما خسارات ديال الناس اللي كيبيعوا ويشريوا والناس اللي بحال ريستورات والناس اللي كيتمعشوا من هادشي اللي في المثل اللي حابسينهم. راه الدوله دعمتهم، الدوله هزت كلشي عطاتهم، ما خلاتش الواحد اللي مسكين كيقول لك لا انا كندير في السوق، ولا انا عندي ريستورون منين كناكل، ولا انا عندي باتيسري ولا شنو زعما وداكشي ديال بيتزا ديال بيتسيريه، كيقول لك راه ما عندي باش نخدموا داكشي. الدوله دعمتهم، عطاتهم كلشي، عطاتو لهم الدوله.
وانا كنقول دعواتكم ونديروا يد في يد ان شاء الله، والهلا يضر مغربنا والحبيب ديالنا هو المغرب. وزعما راش كنقول لكم راه كنموت على المغرب. وبلي شفتوا ثاني بحال هكا وهادشي وصل ثاني حتى هما مساكن، راه بدات داكشي كيبدا بشويه بشويه كيرتفع. خذوا بواحد العبره اللي هو صعيبه. خوتي وخواتاتي ووالدي وعائلتي وجيراني وكلشي، كنبغيكم في الله، وكنقول لكم الهلا يضركم والهلا يضرنا ولا كل المسلمين.